الخير عليكم، نهاركم مبروك. اليوم راح نديرو واحد لاوسيت نورمالمون كي شفتو السنيوه وهادي والتيشاك وعرفتوه محبوب الجماهير، هو القلب اللوز. القلب اللوز دوكا واش راح نديرو؟ الحاجه الاولى اللي نديروها ما نديرو لا كيل لا والو، السنيوه تاعنا هي الكيل ديالنا. نفرغو التيشه، نفرغوها، نهزوها بدايه. لازم تكون عندنا ليبيسور تاع 1 سنتيم، 1 سنتيمتر، ليبيسور تاع 1 سنتيمتر، خاطرش من بعد التيشيرت تنفخ باش ما يجيناش خشين بزاف. ابوبري هكذايا، هذه هي نورمالمون هكذا. كي ديروا صباعكم هكذا تحسوا باللي راهي ليبيسور تاع ابوبري 1 سنتيمتر. ناخذوا هذا التيشا اللي درناه في السنيوه ونحطوها في غرفيه. هذه هي الكيل ديالنا. راني فرغت التيشا، هاوليك الكيل جاتني غرفيه كومبلي. هذا باش نكيلو السكر. نفرغوا التيشا تاعنا هذه لهنا ونزيدو نكيلو نصها سكر. هي نورمالمون تفوت النص السكر، يعني الواحد ينقص السكر شويه. نديرو نص هكذايا، نصها سكر. نفرغوها، نديرو قرصه تاع الملح. هكذايا درنا قرصه تاع الملح. دوكا نخلطو كلش، نخلطو هكذايا. دوكا شوفوا نديرو كاس ماء وما زهر، ما نديروش كامل الكاس، نديرو غير بشويه ونحركو. هكذا نزيدو باسكو التيشه هذه تاع القلب اللوز تشرب خاطش راح نخلوه على الاقل 6 سوايع. دوكا انا درتو دوكا على 6 تاع الصباح، ابوبري جوايه 12 ونص الوحده نخدمو باش يطيب. كنستعمل يدي لازم باش نمس التيشه تاعي لا تشمخت ولا مازال، لا لازم لها تزيد. نزيد مازال شويه. بس دوكا يتشمخت سي بون. شوف كيفاش تعرفيها بلي تشمخت، ديري هكا خلاص تعرفيها بلي سي بون تشمخت. دوكا هذه التيشه نغطوها بالفيلم اليمونتير ونخلوها ترتاح منا على 6 سوايع، ولا درتوها في الليل حتى للصباح، وبعد نكملوا البقيه تاع المراحل. فوالا سي بون 10 دقائق ولا حتى 15 دقيقه مور ما تغلي، مور ما يغلي. زدت له اون طرونش تاع قارص، وزدت له قيس حبه تاع العدس تاع الشب حجره اللي هو هذا. نوريه لكم، هذا هو الشب. تكسروه وتنحوا قيس حبه تاع عدس وترموها داخل الشربة حتى تعطي لها قوام شباب وتعطي لها بريونس كي نشربوا به القلب اللوز. وهنايا اضافه هكا حبيت من عندي نزيدو مغرفه عسل للشربات ديالنا. هذا تعطي له بنه، بس لا نديرو بنه كي نشربوا به القلب اللوز. دوكا غادا نغطوه ونخلوه حتى يوجد القلب اللوز تاعنا. السلام عليكم. هاهم جازو دوكا عليه جازو اكزاكتومون 8 سوايع او من 6 تاع الصباح. راهي دوك الزوج من 6 حتى ل 7 8 سوايع. هو قد ما يتشرب يكون مليح. هذه كان حليت عليه
شوفوا كيفاش تلقاوه يابس، شرب كلش. هذاك السكر دوك يذوب هكذا. هاد الشيشه تاعنا تشوفوها بلي طرات في يدنا هدايا. واش نديرو عندنا باش ندير لكم اكزاكتومون عندنا ليدام باش نديركم بالمعارف. هي في الكيلو تاع ليدام في الكيلو تاع الشيشه نديرو نص كاس سمن. هذه ما دارتليش كيلو. الشيشه هذه سنيوه ما فيهاش كيلو، فيها ابوبري واحد 600 غرام نو 800 غرام هكذاك. ما وزنتهاش بصح ابوبري هكذا. نديرو ربع تاع كاس تاع ليدام، نديرو هكذايا. والشربات اللي طيبناه نحو منه كاس، نقدروا ما نكملوش. ندخل كلش مع بعضه، ندخل هذاك ليدام مليح. ونزيد هنايا لاغوم تاع الزبده باش تجينا ريحته بنينه. نديرو كالكو غوت. نخدموه مليح. اللي عندها البيتران تحب دير بالبيتران دير. انا ما حبيتش نديركم بالبيتران باش يجيكم ساهل، ما تقولوش باسكو بيتران باسكو هذه. كي دخلنا ليدام نبداو نشمخوه بالشربات هكذا تاع جنيه هذايا. تاع جنيه حتى يولي يتلاصق في يدك. نزيدو هذايا تعجنيه مليح باسكو هذه الشيشه الخشينه كامل. نسيت ما قلت لكمش ماشي الموين، هذه الشيشه الخشينه كاع لا غروس هاي تتباع بالميزان. وتاني القلب اللوز باش ينجح لكم الحاجه المهمه فيه هي لا كاليتي تاع الشيشه. دوك انا مع هاد الازمه تاع السميد شريت هاد الشيشه، ان شاء الله ما تكونش موفي شوا ولا موفيز كاليتي، باسكو المره كنخدم بواحد الماركه مليحه بزاف. هذه ما على باليش. نعجنوه مليح كيما راكم تشوفوا هكذايا. نزيدو طاحت لي طاحت لا لوفور، معليش دوك نعاودها. معليش طاحت لي لا لوفور هذيك. نديرو على راس المغرف تاع لا لوفور. شوف هكذايا. هذا هو السر الثاني تاع قلب اللوز. انا هاد قلب اللوز تعلمته من عند ان بروفيسيونيل ليكول اللي كنت نقرا فيه باتيسري. هذا شيخ يعني انسان كبير اللي يمر يخدم لي باتيسري قلب اللوز. قانا كامل لي سيكري تاع قلب اللوز. هذه هي ان شاء الله تجربوه وينجح لكم. هكا خدمه مليح هكذايا. هي كوم بالبيتران سي بلو فاسيل مي معليش.
نديرو شويه تاع الشربات. فوالا نعجنوه مليح مليح. ما نكوبي لكمش لا فيديو باش تشوفوا مليح كيفاش راني نخدم. هكذايا شوفوا كيفاش يولي خزروا مليح يولي معجن. دوكا نقي يدي ونديروه في السنيوه، ندهنوا السنيوه تاعنا بالسمن، ندهنوا السنيوه تاعنا بالسمن ونسقموه داخل السنيوه. هاني دهنت السنيوه شوفوا بلي بالسمن. دوكا نفرغوا لا بريباراسيون تاعنا. شفتوا كيفاش راهي معجنه؟ هكذا يجي القلب اللوز، يجي هكذا معجن. هذه غوسيت فياي، غوسيت من عندي كانت عندي وناجحه باذن الله، باذن الله تكون ناجحه. دوكا نيطاليو كامل كامل الباط تاعنا. دوكا هنا شوفوا راني ساويته كامل، ياخذ شويه الوقت باش تساووه باش ما يجيش جهه رقيقه وجهه خشينه. واش نديروا بهذه لا باليت لا راكلات هذه، نغطسوها بشويه تاع السمن ونسقموا الوجه ولا بمغرف كبيره، مغرف تاع ماكله. انا هذه تجيني سهله. هدايا فوالا. هنا راه يجيها شويه طالعه، نسقموها. كي تكونوا تساووا ما تعبزوش يدكم، غير الفوق الفوق. فوالا دوكا واش نديرو؟ نطراسيو ابوبخي غير من الفوق برك. هكذا حتى نكملو كامل السنيوه. راني طراسيتو هكذا كيما راكم تشوفوا. دوكا نديرو في الفوغ. الفوغ راني خليته يسخن. دوكا نقصلو فوغ موان واحد 200 درجه، وكي نص طياب نجبدو ونعاود ندهنلو الوجه تاعو بالسمن. ومن بعد حتى كي تشوفوا لي بوردور كامل حمارو بيان، حمارو شغل مارون فونسي، تعرفوا بلي راه طاب من تحت. ومن بعد نشعلوا له من الفوق باش يزيد يحمر الوجه ديالو. ومن بعد غير نخرجوه من الفرن نسقوه بالشربات. قلت لكم نص طياب، قلت لكم نص طياب نخرجوه وندهنوا الوجه هدايا. ندهنو كامل بالسمن. هدايا ونعاودو نرجعوه يكمل التحمار ديالو. شوفوا ديجا هكذا راهو طري، نخلوه يكمل التحمار ديالو. شوفوا هنا القلب اللوز راني خرجته من الفوغ وشربته الاولى والثانيه، وهذه هي الثالثه. هو
شوفوا باش تعرفوا بلي سي بون. ما تزيدولوش الشربات كي تعبزوا صباعكم هكذا تخرج الشربات. تشوفوا الشربات كيفاش تخرج. صافي هنا نزيدو نخلوه. شوف هنا نزيدو نخلوه يشرب. راني زدت له لا تروزيام فوا. هو كيفاش تشوف ديروا الاولى تشربوه يشرب كلش، ومن بعد تزيدوا لا دوزيام فوا تزيدوا تشربوه يشربها. تخلوه في الفوغ هكذاك كي طفوا الفوغ هذيك السخانه دخلوه داخل الفوغ يزيد يشرب لا دوزيام فوا. كي تخرجيه تشوفيه تم ماشي ما تطوليش عليه. تشوفيه بلي راه شرب هذيك لا دوزيام، زيدي له غراف ولا زوج تاع لا تروزيام ودوكا تخلوه في الفوغ. فور طافيه بالكم الفوغ يكون طافي. نخلوه تماك يقعد حتى من 5 سوايع حتى 6 سوايع. القلب اللوز تاعنا شوفوا كيفاش تشرب حتى الغدوه من داك انا خليته. مي هاد لابار ما صبروش ولادي وكلاو لي منها باش يذوقوا. المهم هاولي شوفوا كيفاش جا طري. شوف كيفاش جا طري هايل. دوك انا عندي اللمسه ديالي. شوفوا واش درت. شويه عسيله مع شويه شربات باش نديرو شويه لا بريونس على الوجه باسكو راه شرب كامل هذيك الشربات. هذه اللمسه تاعي اللي حب يديرها زياده باسكو راح نديه كادو معايا. صافي شوفوا كيفاش يجي. كي ديروا له هذيك اللمسه شوفوا كيفاش يجي بريون. شوفوا انني كملته كامل. شوفوا كيفاش جاو الوت ديالو جا شباب. دوكا على بالي راكو تقولوا ما درتيش ميم با لا حبه لوز لا حتى حاجه. انايا خليته اون ديرني. درت له بباب ندق فوالا هكذايا. تحبوا تشبحوه شويه جوز. هادي نتوما على حساب لو غو ديالكم. انا حبيته هكذا هكذايا. شوفوا تالمون لي راهو طري. شوفوا راهي تدخل نورمال فاسيلمون. فوالا دوك هكذا حتى نكمل كامل الديكور ديالي. وان شاء الله يكون تعجبتكم الوصفه هذه تاع القلب اللوز، وان شاء الله تجربوها وتنجح لكم. وشنو ديروا كامل واش قلت لي زاستيس هادو كلش باش ينجح لكم. دوك نقسم لكم مورسو وتشوفوه كيفاش جا. هاني قطعت مورسو. شوفوا شحال جا طري. شوفوا جا هايل. ان شاء الله يكون عجبكم. ان شاء الله تجربوه وينجح لكم يا ربي. هيا سلام وصحه فطوركم.